امكم المقتصده جيتكم اليوم بالتحدي ديال 5 دراهم ولا درهم ولا 10 دراهم، كل وحده على قدر الاستطاعة ديالتها، ولا 20 درهم، 20 درهم ولا 50 درهم، كل وحده على المجهود اللي تقدر عليه. كل وحده بنياتي ضروري تكون في حياتك تحدي والهدف علاش انتي باغا ديري هاد التحدي. السلام عليكم بنياتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ الله يحفظكم ليا كاملين. وكنسلم من هنا على واحد البنية من بنياتي من مدينة جديدة اللي سميتها خديجة. الله يحفظك والله ينور طريقك والله ييسر لك ما صعاب، اي حاجة تمنيتيها الله ييسرها لك سيدي ربي الحبيب. ونصليو على نبينا الحبيب، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله يحضر لي وليكم البركة، وكل وحدة الله يرزقها سوى بنتي قليل ولا كتير تحضر لك فيه البركة. شوف بنتي، ما عمرك تحقري راسك، راكم المقتصده. اش قلت لكم؟ ان شاء الله في شهر 9 غنديروا التحدي. وشحال من وحده من بنياتي كاين اللي قالت لي نديرو ام المقتصده 50 درهم، وكاين اللي قالت لي 20 درهم، وكاين اللي قالت لي 100 درهم. وشوف بنتي، ما بقاتش في التحدي الوحدة اللي غادا ديرو ديال 50 درهم ولا 20 درهم ولا 10 دراهم ولا 5 دراهم وحتى دراهم. بنتي ما تحقريش الصرف نهائيا، واي حاجة بغيتي تحقيها، اي هدف بغيتي تحقيه ضروري ديري التحدي باش توصلي. كتشوفي راسك هاد العام، احنا ان شاء الله حنا راه ما كنقولوا حنا شهر 9 كنقولوا عام جديد. علاش؟ حيت يلاه غيدخلوا الوليدات للمدرسة، وكنا كنحيدوا من السفر اللي كتكون مسافرة راه كتجي لدارها. المهم في السفر اي حاجة، المهم دابا كنبداو في التحديات. كيولي عندنا ان شاء الله غادخل المدرسة للوليدات وكنبداو في التحديات. ضروري كل وحده كتكون تبارك الله دايرة التحدي على حساب دخول المدرسة، وضروري اي وحده من بنياتي كتوفري. تبارك الله عجبتني واحد البنت ما شاء الله عليها، راجلها رغم عنده مدخول يومي، طالب معاشو على قدر الاستطاعة ديالته. كلنا على قدر الاستطاعة ديالتنا، راه حتى اللي عندها الميزانية من شهر لشهر حتى هي راه هي على قدر الاستطاعة ديالتها. كاين اللي راجلها كيعطيها 20,000، هي اللي 1000 درهم، كاين اللي كيعطيها 30,000 المصروف ديال المطبخ، كاين اللي كيعطيها 40,000، كاين اللي عندها 40,000 فيها الميزانية العامة، وكاين اللي عندها 50,000 فيها الميزانية العامة، وكاين اللي عندها 3000 درهم حتى هي فيها الميزانية العامة. شوف بنياتي، راه من الكثير الحاجة اللي كتكون كثيرة. كاين اللي كتكون تشد مليون و2 المليون و3 المليون ولا مليون وما كدير منه حتى شي حاجة، وكاين اللي تبارك الله كتلقايها من القليل، كتلقايها تبارك الله من الواكلين، من الواكلين، من اللي شاربين، كاسية وليداتها على قدر الاستطاعة ديالتها، وتبارك الله كلشي منظماه، وداخلين وليداتها المدرسة هكا كيديروا كلشي حاكاه، كلشي متيولاه، كلشي مصوباه ليهم على قدر الاستطاعة ديالتها، رغم عندها ال salaire قليل. علاش كنقول لكم هكا؟ حنا كنا بنات الشعب، كنا كنتمشيو على واحد الميزانية محدودة. راه اللي عندها المدخول اليومي اش كتقول؟ ما كتكرهش يكون عندها في الشهر، وكاين اللي كيكون عندها المدخول شهري كتقول لك ما كتكرهش ديرو يومي او اسبوعي. راه كل وحده والتخطيط ديالها، وكل وحده تبارك الله هي كيفاش كتسير ميزانيتها. كاين اللي تبارك الله غير من الميزانية ديال المطبخ كتلقيها تبارك الله علاش ما جيتيها كتلقيها تبارك الله لابسه من الميزانية ديال المطبخ، ومفره منها وكاسيه راسها وكاسيه وليداتها ومنظمة كل حاجة متولاها. وكاين اللي تبارك الله كتكون عندها الميزانية عامة وكثيره وتلقيها ما دايرة حتى شي حاجة، مقابله غير الخروج مثلا، كتخرج مع صحاباتها ولا مع الجيران وتمشي عند هادي وهادي ومسافره هنا وها هي غدا هنا، والفلوس ديما عندها، ديما ما كاينش، ديما ما قادينهاش. علاش؟ ما كدير حتى حاجة في دارها. المراة اللي تبغي تكون مقتصده. ودابا جاي دخول المدرسه، كديري مسمن في دارك، كديري بطبوط في دارك، ديري كيكة في دارك، اي حاجة كيبغيوها وليداتك كتكوني منظمة الوقت ديالك باش تبارك الله كتكوني موفره. ملي كيدخلوا الوليدات المدرسة مهم ضروري كيكون عندك التوفير. اي وحده كتكون شاده الميزانية ديال العامة ولا ديال المطبخ ولا المصروف الشخصي، ولكن اللي كيدور معاها راجلها كيف ما كيدور مع الوليدات كيعطيهم ديك 5 دراهم ولا 10 دراهم اللي قسم الله، حتى هي راه كتماطيدها وكيدور معاها. المهم اللي قسم الله، وكتجمع، كتحفز راسها وكتجمع، كدير. المهم ضروري توفري، راه تبارك الله راه كاين غير بنات وليدات باقيين صغار في الابتدائي كيعطيهم بحال هكا عمهم ولا الاب ديالهم ولا الام ديالهم، فين ما كتعطيهم كيكونوا كيوفروا. كاين اللي تلقاها جمعت 500 درهم، كاين اللي كتجمع تبارك الله 600 درهم، كاين اللي كتجمع 4000 ريال، كاين اللي تجمع 3000 ريال. كل وحده على قدر الاستطاعة ديالتها. دوك الوليدات على قدر الاستطاعة ديالتهم، وتبارك الله تما كيتمنوا وكيديروا تما الاهداف. علاش كنقول لكم هكا؟ ضروري يكون عندك هدف في الحياة، ما يمكنش ما يكونش عندك الهدف. اي هدف بغيتي، الا بغيتي بنتي الذهب توصلي ليه ان شاء الله. الا درتي كل اسبوع حطيتي 100 درهم، راه في الشهر جاتها 8000 ريال. بنتي جاتها 8000 ريال، وكل شهر تبارك الله كتحطي 8000 ريال، ولا تحطي كل شهر 500 درهم، كل شهر كتوفري 500 درهم، كل اسبوع كتوفري على قدر الاستطاعة ديالتك. انا كنقول لي عندها الميزانية ديال المطبخ وعندها المصروف الشخصي ديالها، راه كتوفري شوية من هنا وشوية من هنا، وحتى اللي عندها الميزانية العامة. علاش لا؟ الا بغيتي توصلي وبغيتي تحققي اي هدف، راه تبارك الله غير من 20 درهم. راه كنت درت معكم التحدي تبارك الله وحليت معكم الحصاله، كل مرة 20 درهم، مرة كنحط 50 درهم، كل مرة شحال، وتبارك الله جمعت 20000. وقلت لكم راها نفعتني في الصباغه، كملت بها الصباغه الحمد لله والشكر لله. علاش كنقول لك هكا؟ كاين اللي كتكون باغا عجانه وجاي ان شاء الله رمضان، كاين اللي كتكون باغا ديك اللي كنغسلوا فيها الماعن او ماكينة الصابون، كاين اللي كيكون خاصها فران، كل وحده واش كيكون خاصها. بنتي كاين اللي تبارك الله كتكون تحلم وتبغي دير طوينكات، ما تقوليش لا ما نقدرش ما نديرش الذهب، ديري الذهب. الا كنتي تبارك الله كل اسبوع كتحطي واحد المبلغ ولا كل شهر. واحد البنت قالت لي يا خالتي انا نقدر كل شهر نحط 200 درهم، 200 درهم، وكاين اللي تبارك الله تقول لي كنحط 100 درهم نقدر تحطها، وكاين اللي تحط حتى 200 درهم. راه ديك المرة ملي كنت انا دايرة 20 درهم، واحد البنت تبارك الله كانت تحط 200 درهم كل اسبوع، كانت تكتب لي ودغيا تبارك الله جمعت 20 وداتها للبنك، وعاود ثاني بدات تجمع وفرحات وقالت لي هانت انا تحفزت. هذاك الاقتراح كانت اقترحات واحد البنت من بنياتي، قالت لي خالتي مقتصدة نديرو 20 درهم كل اسبوع، وتبارك الله والله الا بنتي كنت انا داك العام كل واحد مزير مع شحال من حاجة وحاجه، وتبارك الله وتحفزت وجمعت. علاش كنقول كنت غير من فلوس السويقه، من فلوس، المهم كتوفري من فلوس البوطه كتسمي غدا وتوفري. سمحوا لي بنياتي، الا كنتي باغا توفري وباغا تحققي اي هدف، راه بنتي كتحفزي راسك. وهاد الشهور اللي جايين هادو هما ديال التوفير. بالله ما قلت انا شهر 9 هو اللي كنبغي نبدا نوفر فيه، هو اللي كينفعك. بنتي علاش كينفعك هاد التوفير؟ تبارك الله كيدخلوا الوليدات المدرسة، رغم راه هو جاي دابا ان شاء الله عيد الميلود، ولكن راه كتكوني مخطط لوليداتك شحال هادي كاسياهم، كتكون عندهم ديك الكسوة راه ما مكسيين اللي كتكسي وليداتها، وكتكوني جامعه حتى الفلوس ديال الادوات. ملي كيدخلوا الوليدات راه كتبداي توفري، ما كاين سفر، ما كاين مناسبات، ما كاين حتى شي حاجة. وحتى اي وحده لا بغات تمشي لشي مناسبة كتمدي رجليك على قد لحافك. بنتي الا بغيتي توفري وبغيتي تبارك الله توصلي راه فلوسك هما اللي يكونوا معاك. بنتي راه هاد الفلوس هما اللي كيكونوا معاك، هما اللي كتلقايهم في وقت الشدة. وضروري اي وحده من بنياتي كنبغيك تكوني دايرة التوفير. الله يعملك بنتي تبداي غير ب 20 درهم كل اسبوع ولا 25 درهم كل اسبوع، راه تبارك الله كتولي 100 درهم كل شهر. ولي كتكون ابنياتي شاده الميزانية ديال المطبخ راه تبارك الله راه عندك ما توفري 100 درهم ولا 50 درهم ولا 200 درهم ولا 3000 ريال، انتي على قدر الاستطاعة ديالتك. الا ما قدرتيش تحطي في الاسبوع تحطي في الشهر، والا ما قدرتيش تحطي في الشهر عندك مصروف يومي تحطي كل نهار 20 درهم، كل وحده على داك المبلغ اللي كيجيبوا ليها راجلها في داك النهار. واللي ما تقدرش ولو توفر غير 5 دراهم كل نهار، الا وفرتي كل نهار 5 دراهم راه في الشهر جاتها 3000 ريال، وإلا وفرتي 10 دراهم في الشهر جاتها 6000 ريال. من عطاها ليك؟ راه كاين اللي كتشد الفلوس. شوف بنتي الا شديتي هاد الفلوس وخرجتيهم راه غتجي تقداي بهم. المهم شحال ما خرجتي غتجيبيهم كلهم خضرة، ولا مشيتي عند اللحم غتمي جيبه اللحم، مشيتي دابا الدجاج غالي راه حتى الحوت غالي، ولكن حنا راه ما كيكون الغلا راه كيكون التوفير. راه حتى شحال هادي كان الرخص، ولكن بنتي راه كانت الفلوس قليله. علاش كنقول لكم هكا؟ كاين اللي كتقول لها توفر تقول لك راه هو الغلا، راه الوقت صعيبة، وملي كتشوف شي وحده حلت الحصاله تقول لك سعداتها يا ريت لو حتى انا وفرت. كاين اللي كتقول لك شحال هادي كانوا عندي الفلوس وما وفرتش. ايوا بنتي بداي دابا، ما بقات لا في صغيرة ولا في كبيرة، ما حد حنا فينا ديك الروح كتطلع وكتهبط كنوفروا. كنبداو كلشي كيبدا من ال zéro، اي وحده كتبدا من ال zéro وكتبدا ثاني كتحمس. راه في اي وقت كيكونوا عندك فلوسك هما اللي كينفعوك. ما قال ديري قرعه مع جاره مع حتى شي واحد، غديريها مع راسك. حصالتك هاد الحصاله هي اللي غتنفعك. انا عندي تبارك الله فيها 5000 درهم، غنحفز راسي وغنجمع ان شاء الله باذن الله سبحانه وتعالى 5000 درهم. حيت بعض المرات كتكوني تجمعي الفلوس وكتمرضي ولا تجيك شي حاجة كتحلي حصالتك وتجبدي فلوسك في اي مناسبة، سوا بغيتي تقري بنتك، سوا باغا تقري ولدك، سوا باغا ذهب، سوا بغيتي اي حاجة كتجيك كتلقاي فلوسك، ما غتدقي على حد. علاش كنقول لكم ديري صمطه وديري جوج صمطات، راه ضروري. الحياة كتبغيك تبارك الله تكوني قافزه وتكوني قوية، ماشي اللي جابو النهار يديه الليل. ماشي ديما نقول لا انا ما نقدرش ما نوفرش ما نديرش. راه كاين اللي تبارك الله كتبدا بالقليل وكتلقايها تبارك الله اصعب حاجة هو البديه. تبداي تبارك الله ب 5000 درهم تولي باغا توصلي المليون، تبداي بمليون تولي باغا مليون ونص، تولي باغا 2 المليون. هذه هي الحياة. كيكون التحفيز، كتولي ديما باغا دوك الفلوس، كتولي كتعافري في الدار، كتنوضي واخا تكوني عيانه تنوضي تعجني. راني انا كنت مريضه عندو بلا ما قلت انا، وكنت كنوض كنعجن، رغم بعض المرات كتعجن بنتي، ملي ما كتكونش كنوض انا نعجن، وبعض المرات كنشري الخبز قليل ماشي بزاف المرات. ما نكذبش عليكم. علاش كنقول لك هكا؟ راه هذه هي الحياة اللي بغيت انا نوصل، لا بغيت ما نمدش ايدي لحتى شي واحد وما ندق على حتى شي واحد. علاش كنقول لكم هكا؟ كاين اللي تبارك الله كتبدا توفر الشهر كامل وهي كتوفر، وكتجي حتى الاخر وكتقول لك انا عييت نمشي نجيب واحد الدجاجة من الزنقة ونجيب معاها الفريت و la sauce، وعلى الاقل كتقام على المناضه والخبز، على الاقل تقام عليها بشي 150 درهم. علاش بنتي؟ الا داك النهار عرفتي راسك غتعياي. شوفوا نتوما شحال من واحد تبارك الله في الدار، الله يعملك تجيب رابعه ديال الكفتة ولا نص كيلو ديال الكفتة، وتبارك الله الا كنتي تبارك الله عارفه راسك مدبره ومقتصده، حاكه مطيشه وديرها في المجمد غتجبديها وغديري الكفتة وديري فوق منها جوج بيضات ولا ثلاثة البيضات ولا اربعة على قدر الاستطاعة ديالتك. غديري مطيشه وديري ديك الكفتة وديري تبارك الله هذاك البيض، وعارفه تبارك الله اشنو كلتي، اشنو دخلتي لكريشتك نتيا ووليداتك. شوفوا دوك البنت اللي كانت في الزنقة، راه بعض المرات التسمم كيجينا من الماكلة ديال الزنقة. علاش كنقول لك هكا؟ اللي كتكون تبارك الله مقتصدة ومدبره، النهار اللي كتعجني الخبز نقصي خبزه ديريها في المجمد، نهار اخر عجنتي ثاني الخبز ثاني نقصي خبزه، النهار اللي كتعيي كتلقاي دوك جوج خبزات تجبديهم بنتي وديري لي قسم الله لوليداتك. الا ما قدرتيش اللي قسم الله، ما بغيتيش انت كاع تجيبي الكبسه الله يعملك ديري لهم غا البيض ومطيشه، وديري لهم مثلا معاه العدس. انت المدبره وانت المقتصده وانت اللي عارفه كيفاش تسيري الميزانية ديالتك. هذه هي الحياة. ولا يقسم الله شوية ديال الدجاج طويجين راه دغيا كيطيب، كتقلي عليه البوطه تخليها عليه قليله بالمحل وديريه وتبركي، راه ما فيهش التعب. كتدخلي راسك بحال هكا. الا كنتي باغا توفري وباغا ديري علاش ترجعي وباغا تحفظي الكرامة ديالتك، ما نبغيش شي وحده تقولك 20 درهم كيف والو، ولا 10، ويلي على 10 دراهم شنو 10 دراهم. شوفي بنتي، راه النهار ديك المرة كنت وريتكم تبارك الله بنتي كانت جمعت في الحصاله، جمعت 3000 ريال غا دراهم، فيهم دراهم وفيهم 5 دراهم و10 دراهم. علاش كنقول لكم هكا؟ راه ملي كديري في راسك التحدي كتوصلي. قناة بنتي نعيش بذكاء، نعيش بذكاء، نعيش بذكاء، نعيش بذكاء. راه دابا نحطها لكم في هذا في القناة ديالتي حتى هي تبارك الله، تبارك الله عندها داكشي ما يفيد. وعلاش كنقول لكم هكا؟ تبارك الله ما شاء الله على بنتي، عندها حتى حصاله دابا دايراها وكتجمع فيها، حتى هي عندها واحد الهدف. هذيك بنتي هبه عندها واحد الهدف حتى هي باغا تحققه. ها هي تبارك الله غا طالبه وعندها هدف. علاش كنقول لكم هكا؟ راه كل وحده كيكون عندها شي هدف كتبغي تحققه، كتبدا بشوي بشوي، درهم، 2 دراهم، 3 دراهم، 5 دراهم، الفليسات اللي كيشيطوا من الطبيع. علاش هي دابا غا طالبه وتقول لا انا دوك الفلوس نمشي ناكلهم؟ انا لا بغات شي حاجة راني كنشري عليها، ما كنحرمهاش، ما نكذبش عليكم. ولكن تبارك الله هي مجتهدة ما شاء الله على بنتي، وما شاء الله على بنياتكم كاملين الله يحفظهم. علاش كنقول لكم هكا؟ كنبغي اي وحده عندها بنتها ولا ولدها ديري فيه التحفيز ديال التوفير. عطيتيه 3 دراهم يخسر درهم ويخزن 2 دراهم، باش ملي كيكبر كيعرف بحق الفلوس. راه ما كيبقاوش ولادنا حدانا، راه ضروري واحد الوقت غادي يقراو وغيمشيو واحد المدينة اخرى، وباش كيكون حتى هو عارف بقيمة الفلوس. حنت الوقت بنتي ما حدها هي غاده وكتصعب، لا علينا حنا كبار ولا على الصغار. حيت كاين اللي كتبارك الله كتفشش ولدها ولا بنتها، كيولي هو براسو ما كيديهاش في 5 دراهم، درهم و2 دراهم كيقول لك كيف والو. علاش كنقول لك هكا؟ وبقات بنياتي في القناعة. ها هو بنياتي التحدي اللي غديروا معكم المقتصده. ها هي بنياتي 5000 درهم، كاينه 100 درهم، كاينه 200 درهم، كاينه 50 درهم، كاينه 20 درهم، كاينه 10 دراهم، كاينه 5 دراهم، وهنا 5 دراهم، 10 دراهم، 100 درهم. انا ملي قلت لكم كاين اللي قالت لي 10 دراهم، 10 دراهم، 10 دراهم، كاين اللي قالت لي 20 درهم، كاين اللي قالت لي 50 درهم، كاين اللي تبارك الله قالت لي في الشهر تحط 200 درهم. انا كل مرة ملي غنحط اي حاجة سوا في الشهر سوا في الاسبوع غنشارك معكم داكشي اللي غنحط ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله هاد 5000 درهم نجمعها ان شاء الله باذن الله سبحانه وتعالى. باغا نديرها في واحد التحدي اللي شحال هادي انا كنتمنى هاد التحدي، ودابا غدير معكم المقتصده. غنحط 50 درهم، هاي هي هادي، هاي غنضرب على 50 درهم، ها هي غنضرب عليها، كندير لها واحد البلوك، المهم غنضرب عليها بحال هكا. علاش كنقول لكم هكايا؟ ها هي 50 درهم، ها هي هادي اللي غادي تحطها معكم المقتصده 50 درهم. ها هي بحال هكا، نشدها بحال هكا. ونحطها. ها هي حطيت 50 درهم. علاش بنياتي كنقول لكم بحال هكا؟ راه تبارك الله كاين اللي كتجتهد. هاد الحصاله راني شريتها ب10 دراهم، هاد الحصاله راه ب10 دراهم. واللي ما عندهاش بنياتي حصاله تشد قرعه اي طابلو على قدر اللي بغيتي تجمعي. بغيتي تجمعي 500 درهم قولوها ليا نصوب لكم الطابلو. بغيتي تجمعي بنيتي 20,000 30,000 40,000، شوفي انتي الجهد ديالك. انا كنتمنى ان شاء الله نجمع هذا المبلغ، علاش لا؟ شوفي بنتي كنحلموا وكنطمحوا، رانا بحالي بحالكم، راني كنقول لكم بحالي بحالكم. راه كنا عندنا salaire محدود وعلى قدر الاستطاعة ديالتنا، راه كنحيدوها من الضيق. اللي باغا تجتهد وباغا توفر وباغا دير علاش ترجع، باش ما كتمدي يدك لحتى شي واحد، كديري بحال هكا وكتسمي غدا. ماشي ملي غنشوف انا اي وحده كتفتح حصالتها كنقول ايوا كون غادرت، لا، كتكوني بحال هكا كتحفزي راسك. وما تنساوش مكم المقتصده من j'aime و commentaire. الله يحفظكم ليا كاملين والله يرضي عليكم بنياتي.